النهاردة أنا ونينا قررنا نروح أول عاصمة في تاريخ مصر ونزور أول مبنى اتعمل في تاريخ البشرية كلها، المكان اللي ابتدى منه كل شيء، المكان اللي حرفيا يعتبر البداية الحقيقية للحضارة المصرية. قبل ما تتخيلوا الأهرامات بالشكل اللي نعرفه دلوقتي، كل حاجة بدأت هنا مع هرم زوسر المدرج اللي معروف بهرم سقارة اللي بناه المعماري العبقري إمحوتب من حوالي 4700 سنة. وده مش بس أقدم هرم، ده أول مبنى حجري ضخم اتعمل في العالم كله. واحنا ماشيين جوه المنطقة دخلنا شوية مقابر بتوريك الحياة اليومية للفراعنة بتفاصيل غريبة. هتشوف الصيادين ازاي كانوا بيصطادوا والأدوات اللي كانوا بيستخدموها، وهتشوف ازاي الناس كانت بتدفع الضرائب للملك، وده يعتبر أول نظام ضريبي في العالم. صور محفورة بقالها آلاف السنين ولسه واضحة زي ما هي وبالألوان كمان. وبعدها رحنا منطقة مفز القديمة، ودي تعتبر أول عاصمة في تاريخ مصر، وهناك شفنا واحد من أجمل التماثيل اللي ممكن تشوفها في حياتك، تمثال ضخم جدا لرمسيس التاني وهو نايم. التفاصيل بتاعته مجنونة وتحس إن التمثال هيتحرك دلوقتي ويتكلم. وبعدها على طول شفنا أبو الهول، بس المرة دي مش أبو الهول بتاع الجيزة، لأ ده نسخة أصغر بشوية لكن بملامح واضحة وقريب جدا. والغريب فيه إن بوش الملكة حتشبسوت. وفي الآخر سقارة من الأماكن اللي بتحس فيها فعلا إنك رجعت بالزمن، وإن الحضارة دي مش مجرد تاريخ، دي قصة طويلة لسه موجودة حوالينا في كل مكان. لو بتحب الأماكن اللي فيها تاريخ حقيقي، سقارة مش مجرد زيارة، دي تجربة كاملة.